يا بتنزلي على الطبيعة. امم اه شفتي؟ هذه من تلوميني هنا. على الجاية؟ لا وما الومك في حب المكان. انت بتصوري؟ امم طيب تعالي عشان احنا حنطلع اصلا فوق. اطلع تفضلي. فين اللي شافيه؟ حطلعك برا الحديقة، هو في لسه على الوادي تحت، بس انا عشان ما ابغى زوجك يتصل وتكوني بعيدة. ابغى اوصلك للمنطقة. الله يرضي عليك يا خيتي، الله يرضي عليك. الحلقة القادمة اخذك على الناحية الثانية. هي كم حلقة؟ شحال من حلقة؟ اوه بلاتي هنايا، شوف شحال زوين. يا ولي راني وليت نهجة صاحبتي. ها انا جاية اختي. اي منظر زوين من هنايا. هذا وقت المطر لا يفوت. اختي وقت المطر انتي اللي كتجي هنايا. لازم تيجي، لازم ان شاء الله ربي يكتب لك اياها ان شاء الله. شوفي في بالسهم، يا ريتها كانت موجوده ونحن هنا. بعيدة علينا. اي لاحظت هنا ما كاينيش بيساس كثير. جوا في الوادي إيه. اكثر تحت، هنا لا. عرفت ما في احد ياكلهم. لا ما كاينش، ومن غيرها كيقلبوهم حتى على البلاصه اللي فيها الظل. بس ايش رايك في الهواء؟ يا سلام، هوا زوين ونقي. اليوم يمكن انت كان مختلف عليكي. شوفي انا غير لما اطلع ونمشي نشوف جو بحال هكا، بالنسبه لي راني غير جو، واكيد حيت ستريس وحيت بزاف ديال الحاجات اللي ما مزياناش. ممكن حتى هذه زوينه. شوفي يشبهوا بعض. عشان كده هما كانهم دايرين نفس الديزاين. ايوه بس عندها فيها شغلات شويه مختلفه، انه هذه مثلا على ارتفاع. اطلع يا عايشه فوق، شايفه هداك الدائري ده؟ هذا لو توقفي فيه تشوفي تحت الطبيعه، اذا تبي تاخذي منظر حلو يعني. لا انا مناظر كلها زوينه صراحه في موقفتي. غير نشموا لها هكا هذا البرد نقي، ونسمعوا هاد الزقزقه ديال العصافير، هذه الدنيا بحالها. لو كنت جايه قبل حبه صوري العصافير كمان. الله. المغربي هذا اول مره اشوفه. منظر زوين يا اختي زوين. شوفي شوف. عاجبك المدخل؟ فكرني اختي بمناظر طبيعيه ديال المغرب. عندنا اماكن زوينه بحال هكا، يعني بغيتي الناس اللي كيبغيو الطبيعه اللي بغيتي، الجبليه ديال البحر ديال الاوطان اللي كل شيء كاين. شوف انت بتصوري؟ منظر رائع. شوف فكرني في هذا المنظر بحال مناطق ديال ازرو ديال افران وديال. يبغى لك زياره للمغرب يا سوزان. ربي يكتبها ان شاء الله. صراحه المكان رائع. لوميني؟ لا الومك. عجيب؟ لا الومك. بس خلاص حافظه برنامجك الخميس انا هنا. هو على الخميس انت على طول هنايا. هذا الاثنين هذول اللي دائما اكون متواجده فيهم. لا هو علاش حيت هذا المنظر ما تحصليش برا السفارات. وبيني وبينك
بفضل هنا لانه هدوء. برا ممكن يكون في بزحمه. صح. وانا باخذ راحتي، بحس اني ملكه في المكان. هيا اختي تي هي مولة المكان، انت هذه دايره هذه مملكتك. شايفه. انا يمكن اجي الاثنين. ليه؟ عندي موعد في مستشفى الملك خالد هنا. قريب الصباح. قريب من هنا. اخلص منه واجي هنا ان شاء الله. يكون الجو احلى من كذا، يكون ابرد. شوفوا بالله بحال هذا هذيك الفيلا اللي كنشوفوها لهيه فكرتني في ديور وبحال هكا فيلات كيكونوا في الطريق ديال الشمال، كيكونوا هكا في الجبل مبنيه بوحديتها وكتطلع على الطبيعه بحال هذاك المنظر هكاك. وهذا زي ما تقولي محصول ميت. هذاك اللي يجي لونه اخضر اصفر خلاص مات. هذا على وشك يموت. صح. لا بس ما يموتش اذا جات صبات شتاء، امطار. جات امطار يخلف مازال. رجعها مره ثانيه. هاكي الطبيعه زوينه. تخيلوا حنا راه من لهي حنا كنتمشاو من لهي، انا كنهج حيت ما كنتمشاش بزاف. هادي لابسه سبرديله في رجليها وسيره كتجري كتسبقني. قلت لها اختي ما غنتعاندش معاك. شوفي وقت الامطار تلاقي الماء كتهبط من هنا. هو هادشي اللي خضر كاين الماء، كاين الماء هنايا. هادشي لما يكون فيه هكا خضار فكتكون فيه كاينه مويه لداخل. ايوا هذاك الشيء علاش كيبقى خضر. الله. اهلا بشاير، كيفك حبيبتي؟ اليوم كنت بالرياض بارك. قالت لي الموظفه انه العرض صار ب 200 ريال. اوه زوين تما لتحت هناك. الله شحال زوين، الدنيا خضرا. طيب تمام. العرض ما حيخلص الا في 2/12 يعني بدايه ديسمبر. انا حاول